يلا بينا. طيب احنا قلنا هنعمل 3 متر للرصيف، حطينا اكسترود على الريكتانجل. الرصيف في الطبيعي بيبقى ارتفاعه حوالي 20-25 سنتي، فهنعمله 20. ناخد منهم كلون انستنس. عايزين نعمل اسفلت، نعمل بلان. طيب احنا عايزين نجيب شجر مثلا، وعايزين نجيب كام بيت كده نحطهم جنب الرصيف عشان نبدا نبني الشارع بتاعنا. طيب انا بدل ما ادخل على النت وابدا ان انا اجيب موديلز، لا، تعالى بقى للكوزموس براوزر عشان يبدا شكل الشارع بتاعنا يبان. فاحنا هتيجي في السيرش بار ونقول له بيلدينج وندوس انتر. فاحنا ممكن ننزل الموديل ده، ما كلهم ينفعوا الصراحه، يلا ننزلهم كلهم. هتلاقي ان هو معمول عليه علامه الصح ان هو داونلودد. طيب عايزين ندخلهم الفايل بتاعنا، بنقف عليهم كده بعد ما تعمل لهم داونلود ونكليك امبورت، بنقفله. تلاقي ان المباني نزلت عندك هنا. ماشي، ادي اول مبنى. المبنى اللي بعديه زاويه 90 بالظبط، ونجيبه هنا كده. وعادي ممكن نسيب مسافه كده بينهم شويه. طبعا احنا بنعمل ده بطريقه سريعه وبسيطه جدا. ماشي، بنحطه هنا. وبعدين عندنا البرج الحلو ده، نروتيت كده. طبعا مش عارف وشه من قفاه او هو وشه زي قفاه، يعني مش فارقه كتير. نحطه هنا شويه كده، مفيش مشكله. خلينا ناخد الجنب ده. الجنب ده عاجبني اكتر عشان فيه محل، في تندة عشان الشمس، فانا احترمته. اي حد بيعمل تندة عشان الشمس في الجو الحر اللي احنا فيه ده لازم نحترم. حطينا المباني، ممكن نكررها بشكل عشوائي شوية، يعني نجيب دول كده ونسلكت مع بعض ونعمل لهم روتيت، ناخد منهم كوبي نحطها هنا.